اللي فازوا بمرحلة الاختبار انتقلوا للعروض المباشرة. منو راح يثبت للعالم انه العراق بيه اصوات تكسر الدنيا؟ الكل يحلم باللقب والأعصاب مشدودة. يا أخي واحد من يسمع بلده أكو هيجي طاقات وهيجي مواهب يفرح. الجمهور العراقي جمهور سميع ويعرف المن ينطي الصوت. وأمام اللجنة مهمة صعبة. أصواتهم كلهم حلوة حتى اللي ما راح نختار. عراق آيدل الليلة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق. غني يا عراق.